يا ربي السلامة. الاخوان بارطاجيو هذا الفيديو، الجالية ما خصهمش يسافروا دابا، العاصفة مقوده، بقاو في الديور ديالكم وبارطاجيو لهم هذا الفيديو الاخوان باش يوصل للجاليه. فاليريا كتغرق، فاليريا بخطر الاخوان، ما بين لين توصل الخزيرات وهي في خاطر كما كنشاهدوا. يا ربي تحفظ خوتنا، يا ربي الحبيب، ردوا بال الاخوان، بارطاجيو هذا الفيديو باش يوصل المهاجرين كاملين، يردوا بال الاخوان. الله يرحمكم والدينا الاخوان، راه الايامات راه العاصفة خطر ما تجين، وكاينه شي علامات، كاينه شي حاجات مقودين ما تجينا الاخوان، عاصفة خطر كثار من هيدا، البحر يفيط على بنادم. يا ربي السلامة، هادشي ما كيبشرش بالخير. بارطاجيو هاد الفيديو الله يجازيكم بالخير، فضلا وليس امرا، وعملوا متابعه باش يوصل لكم الجديد، وعملوا j'aime. تحياتي لكم وردوا بال الناس الجاليه، attention moi، الايامات كاملة عاصفة خطر بعينه، ما تسافروش. عيب شوية، عيب شوية. ويلياس واش ديال الكراط هنا؟ راني تنهضر معاك، تنهضر. باش المنتخب خسر وعمره يتصلح المغرب، فهمتيني؟ الا ما تصلحوش هاد القوادس وهاد البنية التحتية فالمغرب ديما خاسر، ديما الاخر، ديما النصارى يبقاو يضحكوا علينا، الناس كتقدم وحنايا ما كنزيدو نتاخروا. هذا منكر، هذا ام العذر صاحبي، نخسروا ديما، نبقاو نخسروا حنا. هاد البنية التحتية الا ما تصلحتش وهاد القوادس الا ما تصلحوش في المغرب كامل راه ما كاين والو، دايما الخسارة، وربي كيخسرنا وربي كينعنا، وربي الحبيب الا بغى يربحنا يربحنا، وربي الحبيب هو اللي خسرنا، فهمتيني؟ الله يعطينا الخسارة دايما، قولوا امين. يا ربي تدينا الزلزال، يا ربي، يا ربي تدينا الزلزال. اخوان هانتوما كما كتشاهدوا فيضان دخل الدار، هذا هو مونديال كاس افريقيا، هو هذا منكر، هذا الشو، هذا يبقى يضحك علينا العادي وبادي، نصارى يبقاو يضحكوا علينا. شوف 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 فيضان تداخل الدار تنديرو، هذا هو المونديال، هذا هو كاس افريقيا، ديناها ديناها تا واحد ما يديها، صاتبات صاتبات، كلشي كيغرق، غرق غرق غرق، نحن غرق غرق غرق، لوك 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 لوك، وطنجة كتغرق وفينك العمدة، طنجة حفافر والعمدة مسافر، طنجة حفاري والعمدة مسالي، وناري انوضو تحركوا امان دي صحابي قواد شنو. بق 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 نحن نغرق غرق غرق، فيضان فاجعة، علامة الساعة اقتربت، بحر غيفيط ان شاء الله، ما بقى والو يفيط على الحوام الشعبية، طنجة غادي تغرق، هي حد الان قوادس مخنوقين، فيضان، الطريق تغلقات، المدخل على الديور من الناس، فيضان المدخل على الديور، والله الا دخل الديور ديال الناس منكر، الطريق عامرة، العوامه مبلوكيه، الطريق عامرة بالماء، عوك عوك، الناس كتغرق في اسفل باش كتعوم، piscine الجامعة ما بقاش يجيب، بقات كتباني السمعة، وهادشي كامل السبب ديالو البنية التحتية خصها تعاود تصلح من جديد. المغرب خاسر، قال لك المنتخب المغربي، ها المنتخب المغربي هو هاد القوادس اللي خصهم يتنظموا، هذا هو المونديال، هاد الفيضان هذا هو اكثر من هاد المونديال، هذا كاس افريقيا، هذا اللي شاهدتوها الاخوان، هذا شي حاجة زايدة، من عذر اننا نخسروا، هادي ربي بغانا نخسروا. علاش؟ كيشوف قوادس مغلوقين، ما مصلوحش بنادم، ما مصلوحش شي مشرد، شي في القصر، شي واكل، شي شارب، شي ناعس في الزنقة، نعيشو كاملين ولا ترشو كاملين. اخي الله يعطينا شي موتى بالسورة، الله يعطينا شي زلزال، قولوا امين اخوتي، والله ما بقى ما يعجب في هذه الدنيا اخوتي. كثرت الفاسد، كثرت الملاهي، كيعبدوا الكورة وما كيعبدوش الله، الناس مقهوره. انا كنت راه الكورة الله ينعل والدين ضمها المنتخب والكوره بصفة عامة، واللي جاتو فابور واللي فابور من الكورة، نيك امك انت والكوره، شكون ما بغيتي تكون في هذا الكل. تفاهمنا؟ تحياتي للرجال، وتحية لولاد الناس، وتحياتي حتى لماماتي من اعماق ذاتي. قال لك المونديال هو هذا اللي عايشين في هذا الفيضان، وهاد الناس كتغرق، الناس دخل عليها الماء للدار، الحبس طنجة جوج كيغرق، فيضان، الناس باغا تزور ولادها ما قدراش تدخل تزور. عوك عوك، قال لك يهزهم transfert يبدلوهم الحبط ازايله طنجة جوج كيغرق راق راق راق، مساجين كيغرقوا. الله يطلق سراحكم اخوتي المغاربة، داخلين خارجين ارض الوطن، اللي عمل الدم يسال العقوبه، الله يجعلو تا هو يغرق، اللي مظلوم يبقى بالروح تيخرج. ربي يحفظك وينجيك. المهم تحياتي للرجال، وانا قلت لكم هادشي هذا اللي كنشوف في هذا المغرب ما عجبنيش، بنيه تحتيه ما مصلوحاش، قوات مغلوقين، فياض كيوقع، الشارع كيعمر، الطريق كتعمر، الزنايق عمرو الماء، فيضان دخل على الديور ديال الناس. هذا منكر، هذا هو المونديال، هذا هو كاس افريقيا. يضحكوا علينا النصارى، يضحك علينا العادي والبادي. اياه انا الله يعطينا مو الخسارة. المغرب ملي ما تبغاش، قال لك البلاد اللي فيها مقدم عمرها تقدم، فهمتيني؟ مهما بنيه تحتيه ما بغاها ما مصلوحاش، فيضان كيزيد يوقع، عمرنا الربح، ديما الخسارة وديما فيضان، وما بقى ما يعجبو باقي ما جا واحد العاصفة اخوتي ما كتبشرش بالخير. هذه مع علامات الساعة اقتربت. كاينه شي ايات مذكورين في القران، الا فتشتي القران تجبر شي ايات كاينه مذكورين في القران، كاسيات عاريات، وزيد وزيد سيدي وزيد الفساد وزيد المناكر وزيد العجب، ما بقى ما يعجب، فهمتيني؟ اما هاد العاصفة اللي ما ماشي عادية. وبالنسبة للجاليه المغربية اللي مقيمة بالخارج، هاد العاصفة هي ما تجيوش للمغرب، السفر خصو يتقطع، السفر على حساب العاصفة ماشي عادية، السفر يا الطيار خصو يتقطع، والبحر هايج، وتما الشمالية كتغرق رق رق رق، الناس يا ربي يحفظهم ما بين اسبانيا يعني ما بين الخزيرات وكذا، على شو على توصل وكتغرق وكتميل وكتهود هيدا وكتعيد، والناس وسط منا وكيعملوا طاطاط زعما الناس ينقذونا، وشكون دا فيكم، فهمتيني؟ هذه علامة الساعة. بنادم ما منظمش تا راسو باغي تنظمو كأس العالم، هذا هو كأس العالم، هو فيضان، يا فيضان اسفيعة، والناس كتعوم النيبيه راه بالقادف كيضربوا شوك لا طالعين اسبانيا، وما في الزنايق كيدوروا في الدروبه، راه تجيك عجوبه، الطريق ما عندك فيها، بنادم قد كيبغي يقطع فيها تقطع الماء قد هيدا الخاوه، بنادم ماشي المرا غرقات كتعوم بريخ وكيبغي يجبدها وكطلع راسها وكتهود، يا ربي شفتو داك هادشي هذا ماشي عادي اخوتي، والله الا لما علامات الساعة كنقول لكم ونعاودها، حيت هاد الفيضانات العاصفة وقعت في الطاليان وقعت في العالم كامل، في المغرب البحر فاط في طاليا، شوف بحر فاط على الحوام، حتى البحر يفيض في طنجه هنايا على الحوام، عقلوا عليا، انا ماشي شريف، انا ما كنا نمشي للخايب، ولكن عقلوا على هاد الهضرة ها هي، فهمتيني؟ انا نقول لكم حاجة توقع، قدرت الدار هادي اللي فيها انا غرق، جوج طبقات دابا د العلوم ما بين الزنق، نقدر داك الفايض في البحر الا فاط، والله خاوتي تشوف الماء داخل عليا في وسط الدار، كنعوم في السطح، البيت كتراسني يخرج بنادم هو دابا في وسط الماء الحملة، هو دابا عوك عوك شبرها جياري، وانا عاد ما كنعرفش نعوم، الله يحفظ. المهم اخوتي عيطوا لله، تقربوا لله، اللي ما كيصليش يتصالح مع الله ويتقابل مع الله ويطلب الله يغفر له ويسمح له. واش الا جات الموت على غفلة، شي حمله داتنا ولا داتكم، ولا شي زلزال ضرب كلشي هرب، شي مات، شي طاح في العافية، شي غرق، شي تورق، شي كيترتق. الله يحفظنا والله ينجينا والله يثبتنا على الدين والشهادة. هادشي ما كيمشى شي بالخير، هذه علامات الساعة. سلام اخوتي، تهلاو لي في راسكم، تلاقاو في الجنة، رجعوا لله، عيطوا لله، وراجعوا الانفس ديالكم. اللي ما كيصليش يرجع يصلي، طلبوا الله يغفر لكم ويسمح لكم على الذنوب وعلى المعاصي، الله غفور رحيم وشديد العقاب. يلا تحياتي حتى لمامتي من اعماق ذاتي. مونديال وكأس العالم، ايضا نظموا كأس العالم، ايضا نظموا مونديال. كيبان لي هذا هو مونديال الخاو. نوريكم كأس العالم اخر، انا نوريكم كأس العالم، راه هو كأس العالم، هذاك مونديال وهذا كأس العالم. نديوها ان شاء الله، والله الا لا نديوها. مونديال زيد عليه كأس العالم، ها هو كما كتشاهدوا زاد كاع الشوهه. بغيت بارطاجيوها باش العالم يشوفوا هاد الشوهه منكر هذا. واش ايضا نظموا كأس العالم، واش ايضا نظموا مونديال، هاد الشوهه اختو والعفو.